السلام عليكم خوتي، السلام عليكم خواتاتي. ان شاء الله تكونوا كاع غايه. مرحبا بكم معنا في الفيديو الجديد. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم ويكون عند حسن الظن الجميع. اليوم وجدت لكم كخيب بالدجاج، السلمون وواحد فيجيتاريا. بالنسبه للمكونات كنحتاجو 300 غرام تاع الدقيق، 3 المعالق تاع الزبده، 200 ملل تاع الحليب، 2 بيضات وشويه تاع الملحه. نبداو على بركه الله. نخليكم خوتي خواتاتي مع طريقة التحضير، كنتمنى ان شاء الله تعجبكم وفرجة ممتعة. خوتي خواتاتي، بالنسبة للمرحلة تاع وضع الدقيق خليته في واحد الصفاية وصفيته، خاطر ما يتكونوش واحد الحبيبات تاع الدقيق في الخليط ديالي، وهكا تكون الخدمة ديالو ساهلة وزوينة. خاوتي خواتاتي، بالنسبة للخليط تاع الكخيب صافي هو وجد. بالنسبة للطياب ديالو كنحتاج واحد المقلة وشوية تاع الزبدة. دهن شوية الزبدة هي الأولى، ونوضع الخليط تاع الكخيب شوية بشوية. بالنسبة للمقلة خوتي خواتاتي ما تكونش على واحد الحرارة، درجة الحرارة كتيرة وقوية، درجة حرارة خفيفة شوية، وهكا الكخيب ديالك ما كيتحرقش وكياخد اللون ديالو المناسب على راحته بلا ما يتحرق لك. خاوتي خواتاتي، بالنسبة للكريب ها هو وجد. غادي نحتفظ به واحد البلاصة يبقى سخون، ونبدا مع المكونات الأخرى. بالنسبة للكخيب تاع الدجاج غادي نحتاج بطاطا، غادي نطيبها هي الأولى، ندير منها واحد الخليط. خليكم معايا وفرجة ممتعة. بالنسبة للبطاطا هنايا خليتها طيب حتى تنشف من الماء ديالها. بالنسبة للخليط تاع بطاطا كنحتاج البيض، بطاطا، الحليب، الملح والبزار وشوية تاع الخرقوم. نبداو على بركة الله. خوتي خواتاتي خليكم معايا وفرجة ممتعة.
خاوتي خواتاتي، بالنسبه للخليط وجد غادي نخليه نحتفظ به واحد البلاصه يبقى سخون، ونبدا مع المكونات تاع الدجاج. بالنسبه للدجاج كنحتاج الصدر تاع الدجاج حيت فيه شويه اللحم. خليكم معايا وفرجه ممتعه ان شاء الله. بالنسبه لقلي الدجاج كنحتاج زيت الزيتون، شويه تاع البصله، شويه تاع الثوم، الملحه، البزار، الخرقوم والتحميره. خاوتي خواتاتي، نبداو بقلي الدجاج، فرشة ممتعة، ونتلقاو من بعد شوية. خاوتي خواتاتي، بالنسبة لقلي الدجاج انتهيت منه، نحتفظ به منطقة يبقى سخون، ونبداو مع المكونات تاع الكريب مع السلامون. فرجة ممتعة. بالنسبة للكريب بالسلامون كنحتاج واحد الخليط كيتكون من 300 غرام تاع كريم فريش قشدة، عصير تاع حامضة وحدة، شوية تاع الثوم، شوية تاع البزار والملحة، واحد شوية تاع القزبر ومعدنوس. نبداو على بركة الله، فرجة ممتعة. خوتي خواتاتي، بالنسبة للخليط تاع السلامون أو الكريب بالسلامون سهلة، غادي نحتفظ به في الثلاجة ونرجعو بعد قليل. بالنسبة للكريب فيغيتاريا كنحتاجو شوية تاع البابريكا، هكا اللوينات عزلتهم باش يكون واحد المذاق مختلف وزوين، وحتى المنظر يا سلام. خليكم معايا وفرجة ممتعة.
خوتي خواتاتي، انتهيت من تحضير جميع المكونات تاع الكخيب اللي قلت لكم في اول تاع الفيديو. واحد فيجيطايا، واحد تاع بالسلامون، وواحد تاع الدجاج. ان شاء الله يعجبكم وفرجة ممتعة. الفيديو مازال ما سالاش، ونبداو على بركة الله. طريقة تحضير الكخيب: واحد بالدجاج، بالسلامون، وفيجيطايا.
خاوتي خواتاتي، كنوصلوا على نهاية الفيديو. كنتمنى ان شاء الله الفيديو كان عند حسن ظن الجميع. اللي عجبو الفيديو يخلينا المشاركة ديالو، واللي باقي جديد يدخل يتابونا مرحبا به، وكنوعدكم ان شاء الله دائما بالجديد. تحياتي خاوتي خواتاتي، ساعة مبروكة من الصباح حتى الدروكة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.